بطولة أرشيف السين السوري. قم للمعلم ووفه التبجيلا، كاد المعلم أن يضحي بتلميذه قتيلا. ماستر هون اسمع. وسع ولك دام معلمك فات على البطولة، خصمي هلك عقلا ذهنا يجابهني مو معقولة، هو سلك طريق غلط فالجدول زته بوشي، خليك على الهدف افضل الك لن ما فيك ذرة رجولة. جد عم تحكي اسمك اوكسي، جد تعبان عليه بسمعه بتخيلك جاي سكسي، مطوبس فاتح لي رجليه كيف تواجه الاستاذ، فيك شي من كل عقلك ابني مو نظامي العجي شكله على الهوية شيميل، خطة جارث بيل بنصحك تشغل تركض تهرب تعمل ويل، ناطرك لو من وجهي تغبق تغرب، مرضي الوالدين بتكون لو مني قدرت تفلت فوريا تعتكف في الجامع وربك تحمد تشكر. احلم بالشهرة الغبي عمل لحاله صفحة fans حتى يحقق حلمه بيبيع حاله على ال OnlyFans، لا تحاول ضدي بمجال انا متمكن منه وانت ما بتشبه ال rappers امثالك ترقص dance. لسه ما قسيت بهذا ال scene، انا هون السيد والنسيت هارون رشيد بهذا الجيل، خلافة الراب الدم الجديد. لسه ما قسيت بهذا ال scene، انا هون السيد والنسيت هارون رشيد بهذا الجيل، خلافة الراب الدم الجديد. حتى لو كنت اكسجين ترى عادي بنقدر بلاك، ما خبركن الجيب حلب عنا خياشيم اسماك، عم تهايط على ال story بدك تشيل الجولة بدينك، اتشوي سويد وجنيد خاب ظنهم دامهم متابعينك وداعمينك، ضعيف من يوم يومك حاطين املهم فيك، اذا متفائل انا بومك متردد كنت سمعك track ي من سنتين لوقت ايقنت وسمعت شغلك طلع track ي اقوى من البومك، ما بظنك اكسجين كبيرك اكسيد كربون، ما بترفع ال scene حتى لو كنت جوا البالون، نيتروجين track اتك بتصير شارات اطفال لسبيستون، حتى مقدمة الالبوم افلام كرتون، لا عتقول انك artist ما عندك ذرة art فني، احترامي على امثالك فرض وفرض، ما حدا بالجدول معبي عيني كلهم ارتون ارض، عندي 4 جولات بالبطولة وهذا اول عرض. لسه ما قسيت بهذا ال scene، انا هون السيد والنسيت هارون رشيد بهذا الجيل، خلافة الراب الدم الجديد. لسه ما قسيت بهذا ال scene، انا هون السيد والنسيت هارون رشيد بهذا الجيل، خلافة الراب الدم الجديد. بكفي old school ترى قلنا حصاب new، خصمي جننتو ضارب Red Bull طاير على ال round two، fuck noob خصمي بدون طاقة مقتول، لسه عنده امل يربح هل معتوه، ولك هاتونا هيتك بول لحم boom bap، كان بكل مسيرتك شرف الك على لساني تواضعت انا وجبت سيرتك، مستغرب كيف رفعولك مع انك عار على مدينتك، بعد هالجولة راح تموت ويسألوا عنك بديرتك، راح ينحكى بضيعته مندفن، راح ينهجى بقوة دام كل وقتي قضيته بهذا الفن، راح ينطفى لحتى ياخذني للراب منهجة منهدى، ما بشوفه خصم ضعيف كتير هالفتى لقد اتى لعندي برجليه، ما عنده شخصية بالراب شخصيته ضعيفة بتقرب زنخة تقول سمك فيليه، صرع طيزنا بالصبوة حتى لو السمع يناشر، بعد ما يسمع diss ي رح يمسح كل track اته بيديه، مستغرب خصمي كيف نزل مع انه سمع بالتمهيدي، ناطركم تعملني ضاف عملت هش بايدك مو بايدي، بتحبه شكلك كان فيك تنسحب من الجولة عزيزي، بس هون خطف الالقاب فبربحك كتير easy. هاد مو يوم bye day هاد يوم fuck day، راح تنكح موسيقيا اذنك حامل من صوتي، بتاكل ضربة على راسك بفتح دم مسورة، بحرر كلمات اللعينة الدفينة بقوة، دمها جواتي مأسورة خليها مستورة، واحفظ ماء وجهك وجهك عطشان الفوز، راح خليك تلحق صبوحة الشحرورة، الكره بداخلك بلش يتزايد تدريجيا، حتصير علاقتك فيني أسوأ من علاقة كويز بالناعورة. بعرف انه صعب اول round تكون مشحوط، بس بما انه اقصي الخصم فانت اللي بتفوز، لانه شرف الك احكي اسمك على مايك، وشرف الك تحكي اسمي على مايكك، فانت اللي بتفوز. خلص بقى قالوا لي بطولة، قام جابولي طفل شاتل تافه تالف طالع من غيبوبة بده جار اسمي، احي هاي مقولة خبر الاطرش حيشخر لك. كيف هيك بتحكي؟ ربي لا شماتة، هذا الولد عاق علي، ما بتكفل بتربايته، ما بستبعد اني اكون عم شيخ جوا خزانته، لانه هنيك عم يسجل وانا هنيك على ال adlibs، عشان يطلع شغل صح صافي صان flow ي اكتر مالك صايم صاير سافر جوا راسي عد مالك كافر، مش بس scene كل حروف ما بتصاني، راس كبير معبى عقل سد، انا اشوفك طفل عبي lyrics انت سطل جيب flow ي بدك دهر فسر lyrics يلا سهر، انا زيهم كلا فشر، صاحبنا صوته عال boom bap بيعمل قلق، لو لبستك غصب قبقب مع الحلق. اكسجيني ربك شغل صورة الفلك. صار مشهور بقى جولتي فضلي للأبد على الولد نطيته من ناطي فرمنت فرملت مخه فسرت كذبه لهرولت. لما شفت اسمي لا رجفت ليه ما لعبت لك ليه بريت. Okay، بر بر بر. ارشيف راب السوري بطولة، ما بعرف شو اسمها، بس انه هيك، فاهم علي كيف؟ وكل البطاطا غليان. وين كنا؟ مش عارف وين. Okay، لقيت ال lyrics، لقيت ال lyrics. لحن تاني بس بفرجي الفرق بيننا، بس يا ابني طير غيمنا احد اللي عصب تبلع زندي. والله كم سنة بدك لتجيبه لفلوي؟ احا بدك كتير صاحبي، ولا تلعب معنا. اهلا وسهلا، كيفك؟ شو الاخبار؟ تصل حالك، شو اللي صار؟ وين نصك فجأة طار؟ مش مهم يا زميلي، سمعت اخر الاخبار؟ قول في ولد اسمه مستر راب يعمل خرا صور خرقة ناشفة امسح فيها الست ابو هي تالت شرف لك. لو خصمي اوكسي انا ضده لا ما نزلت، لو عارف خصمي خرا هيك ضده لا ما نزلت، لو دفع حق الفيت 1000 دولار لا ما قبلت، لو مصيت ما كنت ارتحت، لو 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 تعال نلعب autotune، autotune يلا. دفع حق الفيت 1000 دولار لا ما قبلت. يا اسطى خلاص يا زميلي انسى ادفع لي 1000 دولار بقبل على الفيت، لا تزعل، 1000 دولار بس. جر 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 جر. كان معي وقت اكتب هال verse، فاهم علي كيف؟ خلينا نصب كاسة متة نشوف شو حيطلع. يا رب ما بيطلع معي. لحن ثالث بس لانهي صوته وايد خصم بالامانه معهم حق الاعداء يندموا وقت ينزلوا ضد هالولد، لانه وقت ضيعوا فهموا فيك يا ما تنسحب احسن ما تاكلوا حتاكلوا حتكون عم تبتسم لو لك يا عرصة ليش تعتذر؟ الاحسن كان تنسحب، بس يلا حميت قلمي هاتوا الطريقة والجادر وعشان تكونوا عادي نحط الجوز. بس لو ارشي شو رح اعمل فيهم؟ هيدي بحل اسماء البطولة زيحوهم من وجهي، هاتولي قدوتهم بس لحتى احا صاحب حكت punch ضدي لان القدوة تبع خصمي. كيفك صاحب؟ بقدر باني غير النبرة عكيفي، يعني فجأة بحكي هيك وفجأة بحكي هيك وفجأة بحكي هيك، برجع انا بثانية هيك. شفت شني طفرة ليك اوعى زيح صاحب، بعطيك انا punch line بتضل فيه من هون لبكرة انت صافن، لاني كثير عميق يعني deep deep اكتر اكتر deep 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 deep. احا غرق غرق غرق. صاحبي معروف باني منيك، يعني بقدرش احكي ولا سطر الا ما اتمنيك هيك بالفطرة. غبي سمع في بطولة اسمها ارشيف الراب السوري، قام حفظ ما فهم فارشف ماضي. الحمد لله يا ربي بانه ارشف ماضي كله، لانه انا verse واحد وما قدرت كمله. بس اكتر انت ما فيك تجيب هال flow هال flow هال flow هال لك حشيلنا من ال flow. انا تذكرت انه بتعمل double meaning كثير خرا، فكيف انه هياكل وهياك احا تافه انت bro، وحياة حياة تافه وحياة مين ما بدك تافه. لو كل ال scene نزل البومات انا اقوى حتى لو سناقل، صار لك طلعي سناقل بقى صفك عشان تبين مهضوم بتاخد دور العكروت، فانا حققتلك واكتب عكروت عزاك. كان عنا كلب بالساحة واليوم مشاه اوكسي حتى ياخده عالفيخة فاه. هاي بيناتنا صاحب يلعن مساك جد يلعن مساك، يعني مش عارف متى بردت وانا عم برتجع، ما كتبت على فكرة، هذا كله freestyle. بتحب تصدق بتحب لا، فاهم علي كيف؟ انه سقر من هون.